مكونات يعني هاد لاباري فيجيتاتيف عند لي طالوفيس كتكون لينا من اول حاجه من لي زاركيطال داكور. هاد لي زاركيطال constituent une ou plusieurs cellules végétatives toutes semblables داكور، يعني كيوقع عليها واحد ديفيزيون بار بيبارتيسيون فيجيتاتيف داكور. يعني une cellule mère un deux cellules identiques داكور. يعني لي زاركيطال لو تيب الاول ديال لي زاركيطال اونيسيلولير سيتادير كوا يعني هما لي زالغ ميكروسكوبيك يعني كي فورم لو بلانكتون فيجيتال او فيتوبلانكتون داكور. دونك هاد لي زاركيطال اونيسيلولير علاش دابا قلنا اونيسيلولير سيتادير انكابابل دو سو ديفيزي بار بيبارتيسيون فيجيتاتيف، يعني ميمكنش ليها تنقسم وتكاثر لينا بواسطه هاد الفينومين ديال بيبارتيسيون فيجيتاتيف. داكشي علاش قلنا اونيسيلولير، يعني ليكزامبل هما لي زالغ ميكروسكوبيك داكور. دونك يعني انكابابل يعني incapable de se diviser par bipartition végétative، يعني هادو هما لي زاركيطال اونيسيلولير. شوفوا لي تيب ديال هاد لي زاركيطال اونيسيلولير، عندك اركيطال كوكويد يعني سيلول فيجيتاتيف سون ايموبيل اي نون فلاغولي، يعني ما عندهمش لي فلاغيل يعني داك الديل ما عندهاش هاد لي زاركيطال كوكويد، دونك اوتوماتيكمون ايموبيل ما يمكنش ليه تحرك، لانه هو الديل ولا هاد لي فلاغول هو اللي كيمكن الخليه باش تحرك داكور. نشوفوا شي مثال اركيطال كوكويد. دونك هذا اركيطال كوكويد يعني نون فلاغول، ما كاينش عندنا لي فلاغيل داكور. الوغ ندوزو لي زاركيطال مونادويد سيتادير لي سيلول فيجيتاتيف سون فلاغولي ايموبيل، يعني كاين عندك لي فلاغيل دونك فلاغول، دونك كاين عندك تقدر تحرك ايموبيل سيلول موبيل اركيطال مونادويد. دونك هذا واحد المثال داكور. دونك لي زاركيطال كولونيال ولا نقدروا نقولوا كوينوبس داكور، يقدر يكون فلاغولي ويقدر يكون نون فلاغولي. بالنسبه لهاد لي زاركيطال كولونيال نشوف واحد المثال، يعني هو هذا يقدر يكون فلاغولي عنده لي فلاغيل، ويقدر يكون نون فلاغولي داكور. دونك بالنسبه لي زاركيطال اميبويد ولا بلاسموديال ولا ريزوبوديال سيتادير جوست سينونيم وصاي. دونك لي سيلول يعني هذا ما فيش لي فلاغيل داكور. دونك سون ديبورفي دو باروا ريجيد، ما عندوش لي باروا ريجيد، ما عندوش الفلاغيل، دونك اوتوماتيكمون راه ما يمكنش ليه يتحرك ايموبيل. مي لا اون اي سون موبيل يمكن ليه يتحرك. كيفاش يمكن ليه يتحرك وما عندوش فلاغيل؟ هو يمكن ليه يتحرك حيت كاين عندك غراسا دي بسودوبود. دونك بسودوبود هو كيدير لنا العمليه ديال التحرك يعني موبيل بسودوبود. نشوفوا شي مثال ديال هاد لي زاكي كوم لي زامي، يعني نشوفوا مثال ديال هاد لي زاكي تاع الاميبويد اللي هو هذا داكور. دونك دابا سالينا من لي زاركيطال اونيسيلولير لي انكابابل دو سو ديفيزي بار بارتيسيون سيلولير، يعني يمكنش ليه تكاثر لينا بواحد بارتيسيون سيلولير. نشوفوا لي زاركيطال بلوريسيلولير فيلامونتور. دونك بلوريسيلولير اوتوماتيكمون كابابل دو سو ديفيزي بار بارتيسيون transversale ou végétatif داكور. لي زاركيطال فيلامونتور بلوريسيلولير يعني فلوت دون لو، يعني كيتطفو فوق الماء. شي مثال ديال هاد لي زاركيطال بلوريسيلولير فيلامونتور كاين عندك لو سبيروجيرا داكور. دونك هادي سبيروجيرا دونك سي تري امبورطون هاد لو شيما، يعني كيتحطوا بزاف في ليكزام، يعني هاد لو شيما خاصكم تاخذوهم يعني تحفظوهم مزيان لانهم كيتحطوا في ليكزام. نيماتوتال او بروتوتال. شوفوا دابا نيماتوتال او بروتوتال فيلامونتور. دونك فاش كنقول لك نيماتوتال ولا بروتوتال سيتادير كوا، سيتادير خاصك تقول لي واش عندنا فيلامون دروسي، واش عندنا فيلامون دروسي يعني واقفين بحال هادو، ولا دروسي ولا نقدر نقولوا ايروكتي داكور، ولا عندنا فيلامون رومبون ولا عندنا فيلامون رومبون بحال هادو، يعني مستلقيين في الارض يعني ملوحين في الارض يعني في الارض داكور. دونك شوفوا لي تيب ديال هاد نيماتوتال ولا بروتوتال، يعني يقدر يكون كومبلكس ولا هيتيروتريش افيك دي فيلامون رومبون اي دي فيلامون دروسي، يعني هما لي فيلامون رومبون اي فيلامون دروسي. دونك هذا هو بروتوتال ولا فيلامونتو هيتيروتريش، يعني فيه فيلامون دروسي ولا ايروكتي وفيه فيلامون رومبون يعني بروستري
نقدروا نقولوا بروستري. داكور. كاين عندك فيلامون نيماتوتال بروستري او رومبون، يعني افيك هاد نيماتوتال بروستري او رومبون افيك دي فيلامون رومبون سول بيان ديفلوبي. هذا هو المثال نيماتوتال بروستري. بروستري سيتادير رومبون، رومبون يعني مستلقي في الارض. داكور. نيماتوتال ايروكتي او دروسي، يعني هو هذا يعني كيكون واقف فوالا سون فيلامون رومبون. داكور. ما كيكونش فيه فيلامون رومبون، لانه الا كانوا فيه فيلامون رومبون غادي يعود نيماتوتال ايتيروتريش. داكور. دونك نشوفوا لاباراي فيجيتاتيف ديالها اللي هي لي طال كلاتومين